النبوي الشريف مثل اهل ان النجوم امان لاهل السماء، فاذا ذهبت النجوم اتى اهل السماء ما يكرهون، كذلك اهل بيتي امان لاهل الارض، فاذا ذهب اهل بيتي اتى اهل الارض ما يكرهون. يعني وجود اهل البيت صلوات الله عليهم، عترة رسول الله، دول عدل الكتاب، هؤلاء امان، يعني من جملة اسباب الامان للارض وجود هؤلاء. وهذا الحديث يستفاد من عنده ان الارض لا تخلو من شخص من اهل البيت، وطبعا مقصود باهل البيت المعصومين، يعني مو كل اهل البيت، ولا هو يكون ناس يدعي بان سيد مثلا يرتكب المعاصي يرتكب الكذا، لا، المقصود به المعصومين اللي هم امان لاهل الارض. من هنا يستدل، هي احد الادله على وجود الامام المهدي سلام الله عليه وعجل الله فرجه. هذه احد الادله على وجوده. كيف احد الادله؟ لانه اذا قلنا اذا خلت الارض تتعرض الى عقاب، تتعرض الى عباده. وجود هؤلاء امان لحد نص الحديث النبوي الشريف اللي يرووه المسلمون كافه، يروي المسلمون كافه، اقصد كافه يعني جمهورهم، ما اقصد يعني بالاجماع، لا، يعني اكثر من روايه وروايه. الروايه الثانيه: من مات ولم يعرف امام زمانه مات ميتة جاهلية. طيب هذا امام زماني انا اذا ما موجود كيف اعرفه؟ موجود لازم، ما يمكن ان يكون حجة لله عز وجل ما لم يكن موجود. فهسه قد يقول لي واحد يشوفه موجود لكن شو ما نشوفه، مو ضروري تشوفه. يعني احنا عندنا جملة من الاشياء نستخدمها بدون ان نراها، عندنا جملة من الاشياء نعم نتعامل معها بدون ان نراها. ارجوك انا الان استخدم الاثير ينقل لي الموجات الصوتية، الاثير ينقل لي الموجات الاذاعية، الاثير نعم يحمل لي الضوء لعيني، لكن انا ما اشوف الاثير، جاي استخدمه حاجاتي اليومية ما اشوفه ابدا. جملة من الاشياء انا استخدمها في حياتي، ارجوك الروح تحركني لكنه انا ما اراها. اكو جملة من الاشياء اتفاعل اتعامل معها بدون ان اراها، واكو اشياء اراها بصورة مغلوطة. فمو كل شيء ما اراه معناه مو موجود، لا. واحنا الروايات عندنا تقول ان الامام محجوب عن الرؤية، والا مو محجوب عن الوجود، هو بالوجود موجود، يجوز يعيش بين اظهرنا، يجوز بين جمعنا، ولكن احنا ما نراه. هسه ليش؟ هو كل شيء احنا نعرفه؟ لا، مو كل شيء احنا نعرفه. الان الاشياء التي الله عز وجل امرنا بها احنا نمتثلها بدون ان نعرف اسرارها. تعبدنا الله باشياء لا نعرف اسرارها، علينا ان نطلع بها بدون معرفة اسرارها. ارجوك ليش الصيام الا شهر؟ هو فليكن 10 ايام او فليكن 40 يوم مثلا، ليش الا شهر؟ انا اقول الله هو اللي خلق البدن وخلق الانسان ويعرف الذي يصلح وصفة صلحة، اما العلة شنو ما ادري بها، انا ما اعرفها. ليش الله عز وجل مثلا يكلفني بعض تكاليف انا لا اهتدي الى فهمها، لا اعرفها؟ انا طالع نص الليل بالمزدلفة الم حصوات، واجيب هاي الحصوة اقذف بها الشيطان، اضرب لي فد حجارتين على فرد بناية، شنو فلسفتها؟ يعني قد يكون بعض الاجانب دول يتصورونها احنا بلهاء، لا، مو بلهاء ابدا. الله تعبدنا وشنو اثرها النفسي ما اعرفها، انا علي ان اؤمن بها. فليس كل شيء كلفت الايمان به انا اعرفه، لا، وهي اشياء انا كلفت بها ولا اعرفها. ارجع للموضوع. اذن هاي الروايات يستدل منها على وجود الامام سلام الله عليه، ولانه من مات ولم يعرف امام زمانه مات ميتة جاهلية. والغريب ان اكو بعض الناس يقحم نفسه بشيء مو شغلته، يعني افرض فد واحد انت شغلتك فلسفة مو شغلتك حديث،
او شغلتك مثلا تاريخ مثل ابن خلدون. ابن خلدون مثلا رجل متخصص بالتاريخ، لمحات اجتماعية عنده. اما الحديث الى جماعة خاصة، الحديث الى دهاقنة، الى جماعة يعرفوا، الى متخصصين. يعني الان احنا نعرف واحد متخصص بالطب، واحد بالهندسة، واحد متخصص افروض بالكيميائيات مثلا، واحد متخصص بالشيء الفلاني. كل واحد له تخصصه. انت لما شغلك اخبار، مو شغلك الاحاديث لها روايات، والروايات لها نوع من التعامل، لها قواعد. فانت لما تجي وتقول هذا مثلا علي سامي النشار استاذ الفلسفة، هذا علي سامي النشار يقول هذا الحديث اخترعوه الشيعة، من مات ولم يعرف امام زمانه مات ميتة جاهلية. هذا حتى تاريخه ما يعرفه. شايف شلون؟ حتى تواريخهم ما يعرفوها. بترجع لتاريخك شوف انت، معظم جماعتك يرون الحديث. ليش تقول ان هؤلاء يعني تنفي؟ لا، الرواية موجودة وتضافر عليها من